ابو راشد ما قصرت يا الجمعة الطيبة. ابو محمد ريحان التمري، يا مرحبا والله، يا هلا بالشوفه الطيبة. امه. امه مش حفان هذه ام سيف. ولا شيء. ابو مرحبا. يا سلام يا سلام، مبارك نشوفك اليوم. هذا التجمع الجميل القديم القديم، يعني شو اقول عنه؟ العافية. كل العافية ويعطيكم ان شاء الله، نشوفكم كل سنة في احسن حال. عبد الله. ابوي، هلا هلا حبيبي، كيف حالك؟ انسابها حد واحد. سنين طويلة بس احنا نتلاقى دائما، يعني اخذنا زوعيه بعد. ابو خالد. يا هلا. الرئيسي. حياك الله، الساعة المباركة. انا متواصل. نشكر الله سبحانه وتعالى ونشكر والله ابو راشد اللي جمعنا، ولله الحمد، عقب هالسنين الطويلة، يعني ما يقارب فوق ال 40 سنة واحنا نجتمع، فوق ال 40، 46 سنة واحنا نجتمع الحين، اللهم لك الحمد. 77. 71. 78. اول عبر 75. سعيد المجروعي ام خلفان، امي في امثال شعبية زين، ومال الدنقو فيش حفان. عليك امك ثم امك ثم أمك. ايوه، امك ثم امك ثم امك، ها. والدين. والدين، إيه، يا مرحبا الساعة بعد سحود. يعني يا دربك والساس. دربك والجاز اسميك يا سحود، ما فيك حيله، ها؟ حارب حارب، هذه امك هني موجودة، ها؟ حروب حفان انت بديتك يا عادل يا راحل. ابوي عادل، شكرا، بارك الله فيك، الله يسلمك ان شاء الله. شفتك. طول عمرك. سنين طويلة. اي والله. شريت لك فيها الكنادير، نسيتها؟ شريت لك الكنادير، وابوك بخيل وقامت تتجمع يوم يعطوها عيش او لا حد يغلط، لا حد يغلط على ابوي. ها، الله يرحمه. بارك الله فيك، الله يطول في عمرك يا ربي. بعت الحمار وقصرت ما كفيت، ولا حصلت الحمار ولا حصلت شيء. اقول لك معناه برخص واشترينا ميت، عاد خلاص شرينا ميت. هذيك الحيلة، لا حول ولا قوة، هذيك الحيلة. الله يعطيك العافية محمد، يا هذا اخونا من الابو زين، الله يرحمه ابوي كان حارمنا من زين، نشوفه من بعيد بالخش كذي بالدس. لا لا، هو اقول لك هاي شلة قلبه. هي شلت قلبه. شلة قلبه. يوم قلنا له بيعيش عندنا، قلت خلنا، ما طبعه غير، ما بيعيش عندنا، ما بيرتاح عندنا، طبعا مرت الابو. هذا ابو راشد الغالي اللي صراحة جمعنا الجمعة الطيبة، ميزان حسناتك وجزاك الله خير. هذا الجمعة الطيبة نتمناها من سنين، حد منهم ما شفناه من 46 سنة. ما شاء الله. نعم، وحد منهم طبعا نشوف متواصلين معه. نعم. والله يعطيك العافية. شكرا اخوي عادل. وبارك فيك. ما قصر. على خير عند وجه الخير. السلام. ها ابو راشد، ها انا اشهد انه يعني ربي يحفظه وين ما يشيل. نعم طيب، ما قصرت يا سعيد بن سالم الحبسي ابو راشد على جمعتنا هذه الطيبة، الحمد لله على كل حال، ان شاء الله من سنين كثير. لا انا عندي عاد.